سلام، كي دايرين مع الصحة؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مبروك العواشر دائما. كنتمنى لكم السعادة ديال الدنيا والدين يا رب يا كريم. كنتمنى لكم شي فرحة ما كنتوش حاطينها في البال. ان شاء الله هاد العواشر المبروكة بكل ما كتمناو في حياتكم، الصحة والسلامة، طول العمر والرزق الوفير ان شاء الله، واهم شيء راحة البال وضمير يكون مرتاح ويكون زوين. مهم انا اليوم فرحانة بزاف بزاف بزاف، وقلت ضروري غنشارك معكم هذه الفرحة اللي كل حاجة سبحان الله العظيم كتجي في وقتها. شحال مرة كنبغيو نديرو شي مسائل وتنقولوا كيفاش وعلاش وهادي وهادي، كنتمناو نشريو شي حاجة ما كتصدقش، ولكن سبحان الله ملي كيربغي ربي يكتبها تيكتبها. فاليوم انا هذه بعدا متورخه عندي بالنسبة ليا، اللي هو الخميس 23 في الشهر. شريت واحد الحاجة زويونه بالنسبة ليا غتساعدني بزاف في التصوير الا بغيت نصور شي حاجة. البنات بعدا راه جاو الحمد لله، دابا راه مشاو ينعسوا، تصوروا هذه 8 ديال العشية ومشاو ينعسوا، حيت ولفوا ال système ديال تايلاند اللي هما بيناتنا وبين الدنمارك وبين المغرب 6 ديال الساعات، فهما كينعسوا في هذا الوقت هذا وكيفيقوا في 4 الصباح 5 الصباح. فالبارح فاقوا، اليوم فاقوا مع 4 الصباح، غير جاو البارح نيشان نعسوا ما تعشاوش، واخا راه طيبت بزاف ديال الحاجات ما تعشاوش، و صافي هي هذيك بكثرة العيا ما بقاش كيفكروا في الماكلة، مشاو ونعسوا. ما علينا. فدابا قلت لهم عباد الله غير جلسوا معايا، كتعشاو وناضوا ينعسوا 8 العشية، خليهم انا حاسه بهم، واصلا هما déprimés اول ما جاو كانوا في الحرارة وكانوا وراوني الفيديوهات، هذاك الشيء اللي داروا، هذاك التخربيق كله اللي داروا كان زويوان، والبحر والعومان. ديانا déjà البارح منين جات وفقت ليهم في الصباح قالت في هذا الوقت دابا انا راه في البحر تنعوم، زعما شكون شنو جابني لهنايا. فالحاجه الزوينة دائما كتسالي دغيا دغيا، عندها وقت، كل حاجة عندها وقت. ما علينا، ان شاء الله ربي يعطيهم طول العمر ويسافروا ويعاودوا يسافروا ويرجعوا لتايلاند، عجبتهم بزاف بزاف. قال لك ناس امنين، يعني تامن حاجتك تحطها ما يقيسوهاش، حيت عندهم في واحد المعتقد ديالهم، الدين ديالهم كاين المسلمين وكاين الاخرين اللي ماشي مسلمين، تعتقدوا انه الى واحد سرق شي حاجة ماشي ديالو فكيتحول الى طوبة، يعني فار كبير. فداك الشيء علاش فهما تيخافوا من هذه القضية انه يقيسوا شي حاجة ماشي ديالتهم. ما علينا، اللي بغيت نقول لكم عليه انه اليوم الحمد لله والشكر لله قدرت نشري ايفون. خصني ندير لكم suspense ولكن بلاش. المهم اول شيء شريت هذا ال cover، راه حيدت له le prix ديالو، حيدت له هذيك البلاصة ديالو، ما عرفت فين هي، ها هي كدير 99 تقريبا، 140 درهم ولا 145 درهم. هذا ال cover ديال نتوما تعرفوا ديالاش. وهادو الفواتير، فواتير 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 فواتير. المهم تنوريه لكم. احلى حاجة هو الواحد يفرح راسو، يشري شي حاجة لراسو يفرح راسو. ايفون Pro 15 Pro Max يجي هكا كتبان، وكيعطيو هذا، ولكن انا شريت هذا شريته كيدير 220 كرونه، رخيص ماشي غالي. او التليفون كيجي هكا. انا déjà في المحل قلت له دير لي الزاجه هذيك ال pince glace اللي كنسموها pince glace، ركبها ليا. شريت النوع الزوين اللي كيحافظ على التليفون وصافي. وغادي نلبس له هذا هكذا باش نحافظ عليه. ها هو هذا التليفون. والثمن ديالو، حيت انا déjà صورت اليوم فيديو مع ديانا ودينا، ولكن ديانا صوراتو، دينا صوراتو ليا بالتليفون ديالها، ce qui fait ما قدرتش تصيفطو ليا لانه طويل، فقلت لا نديرو هذا جديد. المهم هذا 210 ديال الشاحن، وهذا التليفون، هذا الرقم ديال هذا الفاتورة. هذه ديال pince à glace، كانت ب 260 شريتها ب 130، اللي هو الزجاجة ديال التليفون اللي كتحافظ عليها. والتليفون كيدير 9199، 9000 كرونه و199، لما يعادل، قالتها لي قبيلة ديانا، 13000 درهم و300 درهم، 13000 درهم و300 ولا 13000 درهم و500، شي حاجة هكا. انا نجبدها لكم دابا تشوفوها، بلاتي بلاتي، ما عنديش لامغينه فالوتا. هذا خصو يتشعل. ما شعلاش، شوفوا عاد خصني نشعلو. تنقول انا مالو، هو راه التليفون اللي كنصور به هو ديالي هذا اللي نقدر نشوف. المهم 9000 هو 9200 درهم، 9200 كرونه هو الثمن ديالو. في المحلات كيدير 12000 كرونه، ولكن حيت شريتو كاش ف واحد كيوفر هذاك المبلغ اللي تقريبا شي 2000 كرونه كدا، وشي كدا و70 تقريبا الواحد تيوفر. فالحمد لله والشكر لله، انا فرحانة، انا فرحانة. زوين صراحة. الحمد لله. هادشي اللي بغيت نقول لكم، ان شاء الله يا ربي تشريو ما احسن منه. وبحال اللي قلت ما كاينش ما احسن انه الواحد يفرح راسو ويشري شي حاجة على قد المستطاع. وانا فرحانة بزاف اكثر واكثر واكثر واكثر، لانه الكسوة اللي مشيت عليها البارح وضربت عليها مسافة ومشيت وجيت وما لقيتهاش، اليوم صيفطوا لي، حيت انا بحال اللي قلت لكم انا حطيتها اونلاين، سكرينيت الكود ديالها وحطيتها اونلاين وكتبت ليهم انا يعني مهتمة او je suis intéressée لهاد الكسوة، بغيتها، الا جاتكم في يوم من الايام صيفطوا ليا. انا صحاب ليا من هنا شهرين، 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور. فالحمد لله والشكر لله، اليوم كتبوا ليا وقالوا لي راه كاينه، وخلصتها اونلاين وغتجيني ان شاء الله من هنا واحد 3 ايام. فالحمد لله والشكر لله، فين ما كيجي الخير كيجي في نوبه، وانا حمد الله وشكره والحمد لله والشكر لله. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، فرحت وقلت نفرحكم معايا ونشارككم الفرحة ديالي، وكنتمنى لكم كل شيء سعيد في الدنيا. الله يفرحكم والله يسعدكم يا رب يا كريم. في امان الله.